السلام عليكم ورحمة الله، أهلا ومرحبا بكم من جديد على قناتكم مع الشيف مريم في فيديو جديد إن شاء الله. كيف ما عودتكم بالوصفات السهلة والبسيطة، غادي نحضروا فطيرة ديال التفاح كتحضر فقط في المقلاة بدون الحاجة للفرن، بطريقة سهلة وبسيطة ومكونات متوفرة في كل بيت. تبعوا فقط النصائح والإرشادات وغتنجح مليون في المئة. نشوفوا المكونات والطريقة. كنحتاجوا التفاحتين بحجم متوسط، كنقشروهم ونقطعوهم لقطع. من الافضل ان قطع التفاح نقطعوها بهذا الشكل هذا. كنمروا المقلاة اللي كل القطر ديالها ما بين 20 و 25 سنتيمتر. كنوضعوا فيها ملعقتين كبار من الزبدة، اي ما يعادل 40 غرام، و40 غرام كذلك من السكر، اي ملعقتين كبار، سواء السكر الاسمر او السكر الابيض اللي توفر عندنا كنستخدموه. كندوبوهم مع بعض حتى كنحصلوا عليهم بهذا الشكل، يعني مده ديال دقيقه على النار اللي تكون منخفضه، نار قليله جدا. كنوضعوا قطع التفاح، نحاولوا اننا نعسلوهم مع السكر والزبده. نحاولوا كذلك ان قطع التفاح كلها يعني تكون متراصه على المقلاة، ما تكونش يعني قطعه فوق قطعه. نحاولوا ما امكن اننا نقادوه. نخليوهم على النار لمده ديال دقيقه لدقيقتين ونمروا باش نحضروا الكيك. كنحتاجوا البيضه واحده، نضيفوا عليه يعني قليل من الملح، ربع ملعقه من الملح، و3 ملاعق من السكر. كنخلطوا هاد المكونات فقط بالطراب اليدوي، يعني راه ساهله وبسيطه كيف ما ذكرت. ونبداو باضافه الزيت. عندنا زيت نباتي عاديه 50 غرام، اي ربع كوب او ربع كاس. ومن بعد كنضيفوا هذا المكون الاساسي اللي هو اللبن العادي. عندنا كاس اللي كيعادل 150 غرام او 150 ملي. كنخلطوا هذه المكونات كلها فقط بالطراب ونضيفوا الطحين. بالنسبه للكميه ديال الطحين 120 غرام ديال الطحين. نضيفوها على دفعتين، يعني نخلوها في الاول، الدفعه الاولى، ونخلطوا بالمضرب ونرجعوا نكملوا الباقي ديال الطحين، ونضيفوا ملعقه في الاخير صغيره ديال خميره الحلويات اللي كتعادل 8 غرام. كنخلطوا الكيك عادي بحال اللي كنخلطوا الكيك العادي اللي كنديروه يوميا، كيكون القوام ديالو بهذا الشكل. كنرجعوا القطع ديال التفاح، كنضيفوا عليها ربع ملعقه من القرفه او الدارسين، كتعطيها مذاق يعني جميل ولذيذ. وكنوضعوا عليها الخليط ديال الكيك بهذا الشكل. نحاولوا اننا نسرحوه على كل قطع التفاح حتى الجوانب، يعني الكل، من طريقه سهله وبسيطه. كنسرحوا العجين جيدا، نغلقوا عليها ونخليوها لمده ديال 10 دقائق على نار اللي تكون منخفضه، يعني نار قليله جدا. انا هنا يعني غادي نشارك معكم واحد المشهد من وراء الكواليس، هو ان هذه الفطيره تحرقت، احترقت واضطريت انني نعاودها يعني من جديد. يعني فوتت عليها المده يعني اكثر من 10 دقائق، دازت اكثر، يعني دازت واحد 4 دقائق اكثر. فكانت النتيجه انها تحرقت. يعني اهم شيء انكم تضبطوا لها الوقت وما تخلوهاش تفوت المده المحدده اللي هي 10 دقائق، راه بسرعه كتطيب، والنار تكون منخفضه يعني بشكل جيد. وكانت هذه هي الفطيره الثانيه اللي رجعت حضرت، فمرات 10 ديال الدقائق. كنحاولوا اننا نتحراو بالاسبوع، الا ما لصقاتش لينا في الاسبوع فراه هكذا كتكون وجدات. كنحاولوا اننا نقلبوها بالاعتماد على غطاء اللي ندهنوه بالزيت او الزبده باش هكذا ما كتلتصقش لينا فيه. وكنخليوها لمده ديال من دقيقتين حتى ل3 لا اكثر. من بعد كنزولوها من المقلاة ونحضروها يعني بألف صحة
وعافية كنزينوها بالشكل اللي كتفضلوا. فراها كما شفتوا كتوجد بسرعة ومناسبة للفطور ديال الصباح. كنتمنى ان الوصفة ديال اليوم والفكرة اليوم تكون عجبتكم. ما تبخلوش علينا بعمل جيم للوصفة وشاركوها مع اصحابكم، واللي كيتشوف القناة لأول مرة ما ينساش يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد. شكرا وإلى اللقاء.